السلام عليكم، أهلين وسهلين بحبايبي الغالين، أهلين بكم حبوباتي. لاباس عليكم؟ شنو أحوالكم؟ كيف حالكم؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلين وسهلين بكم. نبدو على بركة الله تعالى. نواصل بالدجاج. نودكم ومن شاهيكم وقصبكم في الجنة. تابعوا معايا الفيديو أخواتي وأحبابي، ربي يبارك لكم. عاونوني في الإعلانات، شاهدوهم. راهو فيديو كامل ما نحصل منه شيء، كان الإعلانات هذيك اللي نخلص عليها. ربي يبارك لكم. ما زلت جديدة ما نعرف شيء في بعد التفعيل. صعيب ياسر راهو باش يتلمولي ذوكم الإعلانات، فما اللي ما يشاهدهمش جملة واحدة. عاونوني اللي يقدرني ويعزني ويحبني. متابعي الكرام، تشاهدوا لي الإعلانات لهنا عنا فضلا وليس أمرا بالطبيعة. اللي يحب لهنا عنا حطيت اشترك زيت زيتونة، حطيت 100 جرام حمص منفخ، حطيت طروف دجاج كل قدير وقدره، كل إنسان شنية عنده. حتى طرف بركة تنجم تطيب بيه تبنن بيه وكهو، ما هوش بالمقدار اللحم ولا الدجاج ولا الحوت. كل إنسان يتصرف باللي عنده. نوريكم نواصر دياري مخدومة في الدار كيفاش نطيبوها، معروفة وعملتها معاكم هنا في القناة. لهنا حطيت راس بصل قصيته في 4، حطيت طروف دجاج على أعدادنا، حطيت الزيت زيادة. راهو نحطو الزيت على قدر الحاجة اللي باش نعملوها. رطل كيلو ونصف رطل، انا باش نعمل اكثر من رطل شوية. هاوكا الزيت اللي حطيت شتركة زيت زيتونة. نحركوا البصل والحمص والدجاج، نحركوهم مليح باش ما يلصقوش في الطنجرة وما يتحرقوش خاطر بلاش ماء. نقليهم هكاكا في الزيت شوية. الحمص راهو كي ترميوه في الماء راهو يبقى يابس، ترميه في الزيت هكاكا سخون. اما يلزم من بعد كيف باش تمرق بماء سخون باش ما ييبسش، يطرالك في ساعة يطيب حتى قبل الخضرة. هذه معلومة مؤكدة من تجربة. اللي ياخو حمص ويبدأ خايف منه يحطه وقت اللي يبدأ يقلي، وقت يسخن الزيت هو يرميه. لهنا عاودت معاكم المقطع باش نتحصل على 2 إعلانات ولا 3 في الفيديو. ماذا بيا راني نقصر ما نعملش فيديو طويل. اما الله غالب. حاطين لينا الشرط هذايا يلزم 8 دقائق الاكثر باش يحطولك اعلانات. لهنا هاكا نقلي فيه، نقلي في الحمص والبصل والدجاج. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلين وسهلين متابعي الأعزاء الكرام القدم والجدد، ربي يبارك لكم. نورتوا القناة قناتكم، ربي يبارك لكم. نحبكم الكل، نقدركم الكل. ربي يرزقكم ويعطيكم الصحة. كل ما نكتب كلمة باهية وكل ما حط لي لايك، ربي يجازيه كل خير. لهنا نمشيو للنواصر. هايكا اكثر من رطل شويه، نقولوا رطل ونص، كيلو وربع معناها. لهنا حطيت شويه زيت، ما حبيتش نحط برشا خاطر راهو فما اللي يحطوا فيها برشا زيت والمرقه فيها زيت. راهي من بعد تجي. انا من الناس اللي ما نحبش الزيت برشا، فما كل انسان كيفاش يحب. اللي ما يحبش الحاجه مزيته برشا برشا كثير كثير معناها يحط عينه ميزانه بشوي بشوي. لهنا انا قدر ربع، اقل من ربع كاس
زيت زيتونة حطيته دوب باش ما تجيني فاركة كعبة كعبة، هي دياري مخدومة بالقدا. نفضتها أول حاجة مكل النشا اللي فيها خاطر يحلوها بالنشا ولا بالفارينة تتنفض، وخاطر راك تبدا مخدومة بالنشا يمكن ما تلصقش، أما كي تبدا مخدومة بالفارينة محالين الورقة على الفارينة هذاك علاش تلصق، راهي كعبة النواصر. يلزم نحطو شوية زيت. لهنا حطيت مغرفة تابل وكروية كبيرة، حطيت نص مغرفة كركم، حطيت شوية ملح، وحطيت مغرفتين طماطم كبار، ونزيد عليها هريسة عربي وهريسة الحكة. كل واحد شنية يحب يحط فلفل مرحي اللي هو فلفل زينة، كل انسان شنية في الحار كل واحد شنية يحب نوعية الهريسة اللي يخدم بها. بالنسبة لي انا حطيت هريسة اكاهو، حطيت نوعين متاع هريسة عربي وهريسة حكك. كيف عاودت المقطع نطول في الفيديو شوية. اهلين وسهلين ومرحبتين بكم. لهنا فيسع باش نصب الماء باش ما تتحرقليش التوابل اللي فيها تولي مرة. نحلو الطماطم مليح، زيادة نحلوها مليح مليح مليح. ما صورتكمش، راني ما وريتكمش كيفاش حطيت الهريسة. ما نعرفش يتعدى فيها مقطع اللي انا نحط في الهريسة ولا لا، سجلته خاطر الصوت. ما نعرفش انا وقت اللي حطيت الطماطم حطيت معاها الهريسة باش مثبتة. حطيت فلفل زينة، حطيت فلفل مرحي لهنا. ما عنديش نهارتها تفكرت ما عنديش لا فلفل لا هريسة لا حتى شيء. فلفل مرحي هذايا ما خذته زادة دياري، فلفل شايح مرحي. نعملو للضرورة، راني عندي لفحات الكل، اما فما حاجات نحطها للضرورة. لهنا للضرورة نهارتها ما عنديش هريسة عربي. أشهد لا إله إلا الله محمد رسول الله. حطيت سفناريا، هاكا حمص ودجاج وسفناريا وحمص. ومن بعد باش نزيد البطاطا خاطر السفناريا راسها صحيح أكثر من البطاطا. نقليها شوي ومن بعد نمرقها، ومن بعد نحط عليها الكسكاسي فوق. مادامني حضرته ومن بعد نخلي الكسكاسي فوق. انا راني ناكلها الفلفل زينة ماذا بيا نطيب بيه خاطر يحمر الماكلة وباهي وكل. ما ديما عندي شكون مريض ما يحملش الفلفل زينة، هارتها ماكلاش منها. باه لهنا نحبوها احنا النواصر نحبوها برشا، بالاخص تجيب العلوش تجي ما شاء الله. نودكم ومن شاهيكم وقسمكم في الجنة. لهنا هاكا مرقت وغلي الماء طابت شوية. نحط الكسكاس لهنا باش نحط البطاطا خاطر السفناريا بدات باش تطيب. حطيت البطاطا ونحط الكسكاس يفور. هاكا وقتاش حطيته يفور النواصر. لهنا عندي مقطع يمكن فسخته. نمرق بالمرقة، المرقة متاع النواصر نمرق بها النواصر باش تطرى وتتفور مليح. لهنا زينتها هاكا بالحمص والزبيب والفلفل، قريت لها الفلفل الاخضر. صحيا صورته معاكم. نودكم ومن شاهيكم وقسمكم في الجنة.
إن شاء الله عجبكم الفيديو ونال استحسانكم. إلى اللقاء.